من بعد دور على minimum 8 حماصه. كي نقول لكم minimum 8 بالرسمي معناها. هاو باش نوريكم شنو حصلت من المياه والحمد لله زاد، ولقيتهم في الاخر عند الحماص واحد، راهو مش مقسمين على 7، عند واحد برك. هاو شنو اخويا حصلت، تفضل. هذوما الاربعة كيسان هذوما يبيع هو الوحيد، الاخرين الشيح حتى الكيسان هذوما ما عندهمش. الحماس هذايا خويا على الاقل عنده هالكيسان هذوما، الكاس ب500 فرنك 250 مليلتر فيه. حصلت الاربعة هذوما، فهمت؟ ومن بعد بالزهر ثم قهوة محلولة في الحومه، خذيت دبوزه مروه بسوم القهوة ب2500. الراجل bien sûr يخدم على روحه معناه، وبالعكس ويرحم والديه، فهمت؟ اللي باع لي انا de passage. Donc voilà، يوميات تونسي خويا، واحد تقول روبين هود يتسكع في الشوارع نهار الكل، يخطفش دبيبزة منا كويس رشفة منا وشوية يامات ونرجعوا المسبالة.